الاسامي كلها مشتاقة لك. هي الاسامي؟ هي مو كانت الاماكن؟ الاماكن هي هي. شو الموضوع؟ انت قاعد تشبك. يطلع عندي مواضيع غريبة، قمت اشبك بالاغاني، مثلا اغني اغنية اطفر على غير اغنية. يمكن من كثرة الاغاني اللي تسمعها. انا يا ناس احب وخلي غايب. اي حلوة. اجيب منين يا ست الحبايب يا حبيبه حبيبه birthday to you. عيد ميلاد سعيد طيب حبيبي. happy birthday. الله اسم الله اسم الله. اسم لك شوي استاذ. عاشت ايدك، تفضل حبيبي. استاذ، اني مدير الاعمال الاساسي للفنان الاستاذ المطرب والشاعر. الله. زين شنو عندكم احتياط مثلا انت اساسي؟ تفضل استاذ تفضل. زين شنو استاذكم بريحه؟ انا بلياك اذا ترمز اصب منه. ليش يا ماجد؟ مو انت فنان كبير محتاجني تبوقني؟ ماجد بايق منك؟ طبعا استاذ باقني. انا بلياك اذا ترمز، شال الترمز خله ترمش، واثنيناتن موجودات على اليوتيوب. مالته جايبه 17 مليون ومالتك جايبه 5 استكان شاي وماعون كعك. والسمسم؟ لا تستهزئ وياك المطرب الساعد. الله الله يا صاعد. الله. اسمك؟ حميد خطاره. تفضل. استاذ انت ملحن مظلوم وانا جيت اطققك. انت تطققني؟ اي اطققك. اي شلون بالله؟ تفضل هنا. تفضل. تفضل يا تفضل. اعطيني انها ولد على البيات على الانستغرام. صمونه زيادة. تفضل. قالوا ترى يا ستار ما لك امل في قربه ويوم ابعد وجن بدربها. ها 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 ها. يعني هاي ها مال اغنية لو ها تسالني؟ لا لا بصراحة يعني ما جاملك، لا مو حلو. زين عوف الخليجي، سمعني فد شيء هيك مصري. يا ليل يا ليل يا ليل يا ليل. الله. قالوا ترى ما لك امل في قربها لو يوم ابعد وجن بدربها. ها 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 ها. عمي عوف هاي، عوف المصرية وعوف الاغاني الخليجية، غني لي شيء لبناني. اوف اوف اوف. ايه هسه ايه. قالوا ترى لا هسه لا ما لك امل في قربها لو يوم ابعد وجن بدربها. ها شنو؟ زفت. مو زين؟ لا طبعا مو زين حبيبي. استاذ اريد منك فرصة اخيرة، اغنية لام كلثوم نسمع استاذ. بس الله يخليك، لان انت تغني طبقه ما موجودة بالاورجن، يعني لازم ادور بالثلاجه بمكان اخر يعني جزء. تدوى العين استاذ. يفيد بيه ايه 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 ايه. يا ندم يا ندم يا ندم. قلت اعمل ايه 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 ايه. الله يخليك ايه. استاذ اعمل ايه يعني ما اعرف شو اسوي استاذ. حبيبي عندك غير موهبة؟ استاذ انا شاعر، يعني اذا اكتب شعر اعزلك، لا تقعد بالبيت بعد ماكو قصيدة. يلا قعدني حبيبي. يلا نسمع يعني؟ ايه. باتت امي ببيت جدي واني ومحمد بقينا. الله! ستار رب العالمين. قمزتني. تفارقت كل الحبايب. ايه. واني ومحمد بقينا. شفت شلون احب محمد؟ نامت المنطقة كلها وانت ومحمد بقيتوا. هاي شلون عرفتها استاذ؟ مبينة. واني ومحمد بقينا وهو ضلعي واني ضلعه وما تطب بنص نعاته. والله الله الله. زين عندك شيء بعد؟ استاذ انا من زمان اطلع من قلبي، يعني هسه اقلب الدنيا عليك. لا مو هواي لحيت انت ومحمد، انت ومحمد. استاذ سوي لي فد شيء ما بي. ماشي ماشي. هذا صاحبك مو وياك. امي جت من بيت جدي. ايه. واني ومحمد مشينا. استغفر الله يا محمد. المنطقة تكرج وقفت. ايه. واني ومحمد مشينا. الله. إيه. غير ابو جاسم يخبل يمه فدوان الحلاته. اذا تعطيني موضوع ثاني غير موضوع محمد اكون ممنون منك. استاذ يعني صاحبي لو تعوف محمد لو تعوفني. ماشي تعبت. ماشي استاذ. تعاركوا مرة ولدنا. الله. إيه. وانا رحت اركض عليهم. زين ماكو محمد. واليوم والياي صارت. إيه. وهناك والقالك محمد واقف يدافع عليهم. محمد. بشرفك استاذ ترضى؟ ممكن تروح يم محمد وتعوفنا؟ الله يخليك. ما يعوف محمد اني، وخل تسمع كل شماته. ايه. ها شنو؟ شاعر؟ ياخذك يخلصني منك. استاذ يعني هسه انا ما رهم لا مطرب ولا شاعر؟ مع شديد الاسف ايه ما ترهم. استاذ زين انا حلاق زين، يعني انتم هاي الزلف استغفر مالتك الله، أقدر أعرض لك إياه. استغفر الله. شواربك اقلم لك اياها استاذ.